تعالى وبركاته. مرحبا بكم encore une fois في une nouvelle vidéo sur ma chaîne préparation des concours des grandes écoles au Maroc. Alors ان شاء الله في هذه الفيديو غنحاول نهضر لكم على mon parcours كيفاش j'ai préparé les concours, c'est-à-dire ma propre expérience. ما غنهضر لكم على aucun concours بالضبط, وغنحاول نجاوبكم على une question اللي بزاف منكم طرحوها عليا في كل سوا sur mon compte Instagram ou Facebook. واش نبريباري بوحدي ولا نبريباري dans un centre pour un certain concours. Alors انا ملي كنت في 6 جيتي سيونس مات, كنت دايره سيونس مات, و ابري في الباك كنت قلبت سيونس بي سي. فوالا درت سيونس فيزيك. بزاف منكم غيسولوني علاش قلبتي, واش كنتي متخوفه ولا. صراحه كنت متخوفه, وقضيه اخرى هو انني هذاك ليكول اللي كنت كنفيزي ما كان عندها علاقه بسيونس مات. ستادير انا جو فيزي لا ميديسين. صراحه امتى يعني تيقنت مراسي انني باغا ندير لا ميديسين سيتي في سيزيام. ديجا في ترون كومان كنت باغا ندير الميديسين, ولكن كان دائما عندي التخوف تاع ان القرايه طويله, لا فورماسيون مسخسخه, يعني فين كنديروا لي ستاج لا علاقه داكشي. المهم يعني بحالي بحالكم كانوا كيوصلوني هاد الهضره هادي بحال هكا بهاد الطريقه, وكانت ديكوراجاتني على لا ميديسين. كنت كنقول ايوا ما كاين علاش غنبقى نقرا 7 سنين حتى ل 8 سنين, عاد جات شوف واش كاينه سبيسياليتي ولا ما غتقديش تجيبيها. هاد الهضره بحال هكا. مي ملي طلعت للسيزيام صافي, يعني جيتي كنقول لكم ارتحيت لهاد لا فورماسيون, وقلت انا الحمد لله ما ناقصني حتى خير. لاش غنبقى نفكر في لا دوغي دي زيتود شي حاجه بحال هكا, نمشي بشويه عليا. دونك سيزيام تيقنت مراسي انني باغا ندير الميديسين, اي سيتي فريمون لا سول ايكول كو جو فيزي. ابري ملي وصل نهايه العام واش غنختار سيونس مات ولا نكمل في سيونس مات ولا نختار شي فيليا اخرى. ملي مشيت نقلب لقيت بان في لا ميديسين لو سوي ما كيتبدلش, ما كيدارش على حساب لا فيليير. ماشي بحال في لي زوطر ايكول لا بلوبار دو طون كتلقى لي سيونس مات لو سوي تاعهم كيكون هابط بزاف بارابور للسيونس فيزيك. في لا ميديسين لا, ما كايناش القضيه لو ميم سوي بور توت لي فيليير, وكيكون دايما 16 والفوق. وصراحه كنت متخوفه انني ما نجيبش هذاك لو سوي, وي بان سيونس مات كتكون صعيبه وفيها الخدمه بزاف, يعني فريمون فيها الخدمه بزاف. و c'était pas mon type صافي, يعني j'arrivais pas. دونك فكرت انني جو في شونجي دو فيليير على فوا نقدر نقرا مرتاحه على راحتي, و ابري غنكون بلوز او مون متاكده من راسي من هذاك الشيء اللي باغا ندير, غنقد نجيب لو سوي تاعو. فوالا دونك الحمد لله جي قلبت سيونس فيزيك ونجحت بمونسيون تري بيان, وتمكنت وجبت لو سوي تاع لا ميديسين. ابري قضيه اخرى هو انني واخا جو فيزي لا ميديسين ما دفعتش غير لا ميديسين بوحدها ولا لا ميديسين والدونتير وصافي وحبست. نو, دفعت لكاع لي كونكور, يعني فريمون كاع لي كونكور, ميم هادوك اللي انا كيما نقول لكم ما حاملاهمش فريمون. هادوك لي زيكول اللي انا ما عمري ما فكرت فيهم. مثلا لانجينيوري انا جو سوي كونتر ندير لانجينيوري. كلاس بريبا حتى دفعت ليها, وانا ما كنحملش شي حاجه سميتها كلاس بريبا, يعني ماشي ما كنحملهاش, مي ماشي ما سي با مون ستيل, ما غنمشيش فيها مزيان, ما بيتيت ما نقدش عليها. و يعني لانجينيوري, يعني الكلاس بريبا كديريها سورتو بوغ لانجينيوري انا ما كنتش كنفكر فيها دوتو. ورغم ذلك دفعت لي كلاس بريبا, دفعت لينسام, دفعت لينسا, دفعت لابيزا, دفعت لينام, دفعت لهاد لي زيكول كاملين, حيت تو سامبلومون كنت كنقول في راسي الخير ما كتعرفيه فين مخبي لك, كتعرف الله فين مخبي لك الخير. انت غتدير اللي عليك وتخدم ودير لي في جهدك في جميع لي كونكور, وان شاء الله من ان شاء الله تجيبهم كاملين. هذيك الساعه يكون عندك لو شوا. ماشي بحال وحدين كانوا معنا كانوا فريمون باغيين غير لا ميديسين وجابوا مزيان, يعني جابوا دي 17 والفوق, ودفعوا غير الميديسين والدونتير, وفي الاخر ما جابوا حتى وحده فيهم وداروا لا فاك. و يديبريم دابا, يعني ماشي يديبريم مي كيقولوا فوالا ما بقى عندي حتى حاجه, باسكو لا فاك ما دايرهاش, ما كانش دايرها كوم اوبسيون اللي ممكن يمشي ليها. دونك الواحد يقد مزيان يكون عندك اون ايكول في بالك, ولكن دير بلوزيور بلان,
يعني لما جبتش هاد ليكول غندير هادي، ولا ما جبتش هادي غندير هادي. فريمون بليزيور بلان، ماشي ان سول بلان بي ولا سي، نو ميم ان بلان زد، بليزيور بلان في جميع الحالات. وحتى لا مسهلش الله في لي زيكول غتقول فوالا لا مسهلش الله كاع في هاد لي زيكول كاع مره، الا درت لافاك اش غندير فيها، وتكون عندك معلومات على لافاك الافاق تاعها ولي فيليير وشنو اللي ممكن انت ترتاح فيه. المهم يعني الواحد في الباك يحاول يقاد سون بروجي دو في. الباك سي با اون اني uniquement باش انك غدوز الامتحان، مي اوسي اون اني اللي غتقاد فيها طون بروجي دو في، طون بروجي بروفيسيونيل من بعد. راه مزيان تو فيز اون ايكول، ولكن راه ما كتعرف الخير فين مخبيه ليك الله، و خصك دير بزاف تاع الاحتمالات. مثلا انا كنت باغا ندير ميديسين، ولكن جو مي ديزي لا ما جبت الميديسين شنو اللي كيعجبني اخر، تو سامبلومون لينا يعني لاركتيكتور هي اللي درتها كوم دوزيام بلان في مورا الميديسين. ابري كنقول لينا ايوا غتبقى ليا سوا لانجينيوري سوا لو ان سي جي. هذيك الساعه ما كنتش كنعرف شنو هي لا بيزا ولينا، هادو ما كانوش عندي كاع في بالي، ما كنتش كنعرفهم اوطون كو ليكول كاينه في المغرب. دونك كنت كنفكر سوا غندير لو ان سي جي، وانا ما عنديش مع ليكونومي وكثره الحسابات نجلس في ان بيرو نجلس نخدم في ان بيسي، دونك ماشي مون تيب. قلت بوتيتر لانجينيوري غنفكر فيها. ابخي ملي بديت كنجيب لي كونكور جبت لا بيزا، وعرفت بزاف على هاد ليكول ولا فورماسيون كيف دايره، لو طرافاي تاع عاوتاني شنو لي شانس اللي كاينين فيها اي تو. درت كون تروزيام بلان سيتي لا بيزا، ابخي لينا سيتي لا بيزا. وهذا بحال هكا يعني لا ما جبتش هادي غندير ان شاء الله هادي، ولا ما جبتش هادي كوم صح حتى بالكم كيبقى مرتاح. تري بيان. دونك كيما قلت لكم دفعت كاع لي كونكور، وملي جيت نبريباري جي بريباري ا تو لي كونكور، ما هزلت جوج ولا ثلاثه اللي بريباريت ليهم. انا في الصراحه ما كنتش باغا نبريباري كاع لي كونكور. كنت اختارت اونتر ميديسين دونتير اي انا و ان سي جي، لي زيكول دانجينيوري قلت غنبريباريهم بوحدي في الدار وغنمشي ندوزهم. مي بابا ملي مشى قيدني في كاع لي كونكور. وكي كتعرفوا الله يسمح لينا من الوالدين كيحاولوا يوفروا لك جميع الوسائل باش يوصلوك الحاجه اللي انت باغيها. دونك لقيتو ديجا يما انسكري في كاع لي كونكور، والحمد لله يعني بالعكس هذا من فضل ربي انني جي بريباري كاع لي كونكور، والحمد لله تمكنت انني نجيب لا بلوبار منهم. دونك كيما قلت لكم جي بريباري تو لي كونكور في ان سونتر. على قضيه بزاف كيبقاو يسولوني على سميه تاع لو سونتر ولو بري بشحال كانت لا بريباراسيون. كنت ديجا دايره اون شين صافي هادي اون سيمين، و الا ايتي سوبريمي و ديزاكتيفي. ما عرفتش بالضبط شنو المشكل اللي كان فيها. يعني انا الحمد لله ما كنقول لكم حتى كاع لي ريغلومون اللي دايره يوتيوب بالضبط شنو اللي درت وخلاها تسوبريما اوكين ايدي. قلت اكما حيت قلت لي نون تاع ليكول و لو بري بشحال جي بريباري تو. دونك الناس اللي كيسولوني ما غنجاوبكمش في لي كومونتير، اجوتي موا في انستغرام وغنجاوبكم اون بريفي تماك. دونك المهم لو سونتر اللي انا جي بريباري فيه كاين في كازا. فوالا دونك ملي فوالا لا بريباراسيون اللي كنت درت سا دوري بريسك ان موا كان فيها اون بريباراسيون قبل ما يخرجوا لي ريزولطا. يعني اون فوا كملت الباك 3 جور ابري بدينا لا بريباراسيون قبل ما يخرجوا اون سيمين اي دمي قبل ما يخرجوا لي ريزولطا. ومورا ما خرجوا لي ريزولطا تقريبا سي 3 موا، دونك شي 3 سيمين يعني الا جمعتوهم في المجموع صافي ان موا. كل نهار ما كاينش الويكاند، يعني ما عندك السبت والحد كتجلسيهم. هذا سيتي ان بوين فابل في هذه القضيه، حيت فريمون ترسيخه وكتعيا، وملي كترجع للدار ما كتبقاش قاد تهز الكتاب واحد. يعني كدير نوفيل لوسون تماك. مثلا بوغ لا ميديسين عندنا المناعه اللي حنا ما كناش قريناها، بوغ الشيمي كانوا بزاف تاع لي لوسون لي جداد، وكان خصني ضروري ملي نرجع للدار نقرا. ولكن ملي كنرجع للدار من 8 تقريبا تاع الصباح، 8 ونص واقيلا تاع الصباح حتى 4 ونص، وبارفو كنا فريمون كنوصل للدار حتى 10 ونص تاع الليل. ملي كانوا كيزيدونا دي كور مثلا بوغ لا بيزا بوغ لوغال وش سميتو ترسيخه، وما كنتش كنقد نشد كتاب. هذا هو لو سول بوين فيبل اللي كان في هاد لا بريباراسيون. ابار سا الحمد لله يعني جيتي ترو ساتيسفيت بلا بريباراسيون اللي درت.
دونك فوالا اون جينيرال هادشي هذا هو لو باركور اللي كنت درت. بور لي كونكور كو جافي بريباري كنت ديجا هضرت لكم عليهم. بور لا بيزا و لا بيزا إلينا، فوالا لا بيزا إلينا ما كان لا سورتو لا بيزا ما كانتش اون بريباراسيون بور لا بيزا، ولكن نهار الليله قبل من لو كونكور كانوا جاو داروا لينا ان بتي كور على لي لونتي اللي كان كيتحط في الكونكور وصافي. ونهار ملي تقبلنا في ليكري دوزو لوغال داروا لنا اون سيونس كيفاش نوجدوا لوغال تاعنا. دابا ندوز نجاوب لكم على اون كيسيون اللي طرحت ليا بزاف في انستغرام وفيسبوك. سي واش اون بو بريباري سول ولا اون بريبار في ان سونتر ولا اون ايكول. honnêtement ما نقدرش نعطيكم شي جواب بريسي، يعني نقول لك لا سير بريباري في ان سونتر سير بريباري في اون ايكول. انا جافي بريباري في اون ايكول كيف ما قلت لكم والحمد لله جي بو افوار مي كونكور. كنعرف ناس اخرين ils ont préparé seul و ils ont pu avoir leur concours aussi. دونك سا ديبون نتا كيفاش كتشوف الامور، نتا فين غتلقى راحتك، نتا واش غتقد على ديك لا بريباراسيون في ليكول واش غتقد عاوتاني تبريباري بوحدك. فوالا دونك اللي غنقد نهضر لكم عليه سي لي بوين فور اي لي بوين فيبل من كل تيب دو بريباراسيون c'est-à-dire seul ou bien dans une école. Donc pour la préparation في un centre, le point fort تاعو c'est que tu seras mieux guidé et mieux orienté. غيكون عندك un prof. هذاك le prof c'est pas son premier cours اللي غيعطي الناس qui veulent préparer les concours. Il a aidé plusieurs gens قبل منك pour préparer leur concours. Et du coup عارف très bien les concours اش كيتحط فيهم، les astuces اللي كيتحطوا، الدروس على اش كيأكدوا. كوا دوطر فوالا عنده درايه كبيره بزاف بالكونكور اي دونك غيساعدك بزاف و اي فا تو غيدي. يعني فوالا ها هما الدروس اللي غتراجع، غيعطيك الدروس بيتيتر ملخصه، غيعطيك دي زاستوس كيفاش تحفظ في ساعه سورتو بوغ الاس في تي مثلا. هادوك شجرات الوراثه واش سميتو غيساعدوكم بزاف فيهم. عاوتاني المات لا ميم شوز غيكون يعطيكم بزاف تاع لي زاستوس كيفاش في ساعه تخرجوا لي ليميت بلا ما ديروا لا ميثود اللي مولفين عليها نتوما في الباك، كيفاش تخرجوا في ساعه لي انتغرال ايتترا. عاوتاني لا ميم شوز بور شيمي. Voilà, donc un centre il va te guider de la façon qu'il le faut. وعاوتاني حاجه اخرى هو انك ملي كتكونش فهمتي شي حاجه واحد لاستوس مازال ما فهمتيهاش مزيان، ما عرفتيش بالضبط امتى غتستخدمها غتخدم بها ولا فلتات لك شي حاجه ما متاكدش منها. في السونتر كيكون لو بروف غتسولي وقت ما بغيتي وقت ما احتاجيتيه. قضيه اخرى اللي كتكون ان بوين فور في لي سونتر سي كو ملي كتخدم ان كونكور كتخدموا مع ان انصامبل d'élèves ou d'étudiants اللي تا هما يبريباروا لو ميم كونكور اي دونك كتكون واحد ان تيب دو كونكورونس، واحد لا سورت دو كونكورونس اللي غيخليك تخدم كتر. مثلا انا في ملي كنت بريباري مثلا بور لي كونكور تاع الميديسين شحال من مره كنلقى راسي فريمون ما كنخرج والو، كيبان لي الناس فريمون خرجوا كملوا قبل مني بشي 10 دقائق وانا يلاه مازال واحله واقيلا في لو دوزيام اكزرسيس ولا التروازيام. دونك هذاك الشيء كان كيخليني نخدم كتر وكتر، كنقول فوالا ها هما غا واحد العدد صغير اللي معايا مدرا هذوك الناس الاخرين اللي غيكونوا في الكونكور واقيلا شي 3000 وزيد اللي تا هما غيكونوا بريباراو مزيان وخرجوا مزيان. دونك انا خصني ندير بلوس ديفور باش نقدر نخرج هذاك لو كونكور. دونك تكون هاد لا كونكورونس اللي غتخليك تخدم احسن وكتر. الحاجه اللي خايبه pour les centres c'est que غيكون واحد le programme qui sera imposé sur toi. يعني tu veux préparer la médecine مثلا غدير une combinaison entre médecine ou ingénierie. voilà غيكون واحد le nombre de cours précis بواحد le planning précis اللي انت غتبعو. حاجه اخرى هو انك كتعيا بزاف وملي كترجع للدار مكتبقاش قاد تعاود تقرا عاوتاني في الدار. فوالا دونك هذا سي بور لا بريباراسيون في لو سونتر. عاوتاني في لي سونتر كتكون لا بريباراسيون شويه غاليه على حساب لي سونتر اللي كتختاروا، و لو سونتر ما كيكونش قريب لكلشي. دونك غير باش توصل ليه بارفوا خصك الوقت، خصك تفيق بكري. مثلا انا كنت كنفيق مع 6 باش نقدر نمشي ندير لا بريباراسيون. وكاين الناس اللي كانوا معايا في هذاك لو سونتر نيت في هذيك ليكول جايين من محمديه من بوزنيقه ما عندهمش لي سونتر، دونك جايين حتى لكازا باش يديروا لا بريباراسيون تاعتهم. دونك فوالا هذا سي بارمي لي بوين فيبل تاع ان سونتر و يعني كنقول لكم اللي كيخليو الناس انهم كيبريباريوش في ان سونتر.
غندوز لكم دابا pour la préparation seule. Donc pour la préparation seule, c'est surtout اللي كنصح بها الناس اللي ils visent un seul concours وباغيين يدوزوا un seul concours. واخا انا honnêtement ما كنصحكمش دوزوا un seul concours بالمره، دوزوا بزاف تاع لي كونكور، شدوا بزاف تاع المدارس، هذيك الساعه عاد اختاروا اللي بغيتو. ولكن كاين الناس مثلا اللي لو سويت لا نوت تاعتهم ما عطاتهم الحق غير في ان سول كونكور. دونك الناس اللي يبو بريباري ان سول كونكور يقدروا يتحكموا فيه بوحدهم وي بريباريوه بوحدهم بوندون ان موا، غتكون كافياهم بوغ لا بريباراسيون دان سول كونكور بوحدهم في الدار. دونك غير هي هاد الناس خاصهم يكون عندهم دي سورس دانفورماسيون فين ممكن يجبدوا لي زاستوس، ممكن يجبدوا التصحيح تاع التصحيح اللي يكون سليم تاع دوك لي كونكور. حيت مثلا كنت انا شريت 20/20 وكانوا فيه بزاف تاع الاخطاء. عاوتاني يكونوا عارفين لو كونكور علاش شنو اللي فيه ولي زاستوس اللي ممكن يخدموا، الدروس اللي ممكن خصهم يحفظوها. مثلا كاين اللي دوطخ دي كونكور اللي كيتحطوا فيهم دروس جداد بحال مثلا في لا ميديسين كيف ما قلت لكم قبيله. دونك فوالا هذه هي الحاجه الوحيده اللي كاينه، القضيه تاع ممكن تبريباري في الدار. حاجه اخرى هو انك تو في طون بروبر بروغرام وكتبريباري وانت مرتاح، يعني ما بستريسيش بزاف باسكو لا بريباراسيون في السونتر سي على فوا فاتيغونت و ستريسونت. في الدار دونك كتكون غادي على قانتك. فوالا النهار اللي غتبريباري غتنوض غتقلب على لي زاستوس، غتخدم لي كونكور et voilà. Mais honnêtement, je ne vous conseille pas انكم تبريباريو pour un seul concours. قد لا يعني انني جو فو ديكوراج على لا بريباراسيون بوحدكم في الدار. راه هي باش نكونوا اونيت، راه quand on prépare un centre راه les chances d'avoir le concours ما كتبقاش les mêmes pour quelqu'un qui a préparé بوحدو في الدار. parce que vraiment un centre ça aide beaucoup. Voilà donc الناس اللي غيبغيو يبريباريو في الدار inscrivez-vous في des sites. دخلوا comme membre في plusieurs groupes في فيسبوك لي pour ce sont des groupes d'entraide pour la préparation تاع les concours يعاونوكم بزاف. et voilà donc هادشي اللي نقدر نقول لكم. ان شاء الله في لا بروشين فيديو غنهضر لكم على لو ان سي جي. بزاف سولوني على الكونكور تاع لو ان سي جي كيفاش يخدموه. دونك لا بروشين فيديو غنخصصها للكونكور تاع لو ان سي جي، غنهضر لكم على شنو كاين في لو كونكور كيفاش تخدموه. غنحاول نرسل لكم دي كونكور ديجا اللي عندي من 2014 ولا من 2012 jusqu'à 2016 2017 نقلب عليهم نصيفطو لكم. دونك الناس اللي مهتمين بالكونكور تاع لو ان سي جي abonnez-vous à la chaîne و vous cliquez sur هذيك لا بار دو notification comme ça يوصلكم توصلكم لا فيديو. Ou laissez-moi vos emails, vos adresses email, comme ça.